السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم الخوت في هذا الفيديو الجديد. مرحبا بكل المتتبعين ديال قناة كازاوي مروكي. لاول مرة غادي يشاهد معنا هذا الفيديو، ما ينساش يتابونا معنا في القناة، يدير j'aime الفيديو. اليوم الاخوان كما كتشاهدوا معنا نوريكم الطريقة ديال تركيب السينيالات بربعة الخاصة بالصانية R50. كما كتشاهدوا معنا الخوت، هذا هو الموتور ديالنا. ان شاء الله غادي نركبوا ليه السينيالات بربعة. شوفوا معنا الطريقة كيفاش، يعني طريقه سهلة وسهلة بزاف، يقدر اي واحد يديرها بلا ما تمشي عند المعلم. يعني حاجة وحده اللي غادي تحتاج ليها وغتشريها هي هاد البوطونه، موجودة يعني والثمن ديالها رخيص، 10 دراهم، فيها 3 ديال الخيوط ديال ال câblage هما اللي فيها الاخوان. المهم تابعوا معنا الفيديو حتى الاخر ديالو، ومرحبا بكم الخوت. اللي بغى شي معلومة، اللي بغى شي حاجة يسول عليها، مرحبا. ما تنساوش ديروا j'aime الفيديو. المهم خوت كيف ما كتشوفوا معنا دابا، هذه هي الاصلية ديال السينيالات اللي كانوا عندنا ديال اليمين واليسار العادية. حنا دابا غادي نركبوا لها هذه اللي خدينا ديال 4 السينيالات. يعني كيف ما كتشوفوا هذيك فيها 3، وحنا ديال جبنا فيها 3 الخيوط. غادي نركبوا كل واحد في بلاصتو ونرجعوهم لبلاصتهم ديك الساعة باش يبقاو خدامين لينا السينيالات ديال اليمين واليسار. يعني بغيت تخدم هذوك بوحدهم تخدمهم، باش تخدمهم ديال بربعه تخدمهم بربعه. كيف ما كتشاهدوا معنا الخوت، حنا ركبناهم دابا في ديك ال fiche ديالو، رجعوهم لبلاصتهم كاملين. نجربوا دابا واش غادي يخدموا ولا لا. كما كتشاهدوا معنا الاخوان، هما هادو ديال بربعة. المهم الخوت وصلنا للنهاية ديال الفيديو. كيف ما كتشاهدوا معنا الحمد لله ركبنا السينيالات بربعة، ما اضطريتش انني نحطهم هنا في البلاصة. هاد البلاصة هادي الخوت قطعتها غير بالسخون، يعني غير بواحد الموس صغير بحال الزيتوار، سخنتو وقطعت بها البلاصة، حطيتها هنايا جات مزيانه. ما تنساوش الخوت تابوناو معنا في القناة اللي مازال ما تابوناش، ديروا j'aime الفيديو، ومرحبا بكم اخوتي. اللي بغى شي حاجة يسول عليها مرحبا الخوت. السلام عليكم ورحمة الله.